وحدة. تقدر؟ لا. روح. وانا وقعت نقطة. انا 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 طلع طلع عمر، طلع عمر بده ياخذها على الرايح والراجع. صار بسرعة. 15. لا لا عمر انت بتعرف انه انت بتمشي انت ونايم؟ لا هو خالد. كيف يعني هو خالد؟ انت اللي بتمشي. ما أنا، ما أنا. بابا. هذا انت. لا. نعم. انا بمشي انا ونايم. لما كنت صغير كنت تمشي انت ونايم. جد؟ مرة لحقناك من باب البيت طالع بدك تفوت على التواليت برا. كيف؟ وعمر دايما بس بيمشي هو نايم بيكون بده يفوت على التواليت. ما أنا لا. هذا انت. هلا انا بفرجيك، هلا بفرجيك. لا ما أنا. هلا هلا رح فرجيك انت ونايم كيف بدك تمشي. بدي صورك بس تمشي انت ونايم، بدي صورك. بابا. لا مش أنا. نعم بابا. يعني هو بده يمشي عادي؟ هو بيمشي عادي، بتفكر انت انه هو نايم، انه هو فايق بيطلع هو نايم. يعني هو هيك عادي بيمشي بقوم، بس كيف يعني؟ انا بيمشي بفرجيكم هيك؟ بس يفيق هو نايم بدي فرجيكم كيف شو بيعمل. وأنا سويتها كثير. انا لا ما بسرعة كده. يلا بسرعة بسرعة النوم. تصبحوا على خير. وانت من أهله. كان عمر فاق. عمر بدك تفوت على التواليت بابا؟ طبعا طلع ما بيرد. لك تعال من هون الحمام، لا لك عمر هون الحمام. وقفل الباب على حاله كمان مشان يطلع جوا. لك تعال وين رايح؟ تعال تعال يا عمر. روح بابا على النوم، على النوم، على النوم، على التخت. عمر تعال فرجيك كيف مشيت امبارح انت ونايم، تعال. بتقلي ما بتمشي لكن تعال فرجيك. استنى استنى دقيقة، اقعد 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 منيح. ايه صدقت الدقيقة. تفرج. شو؟ تفرج كيف مشيت. دقيقة بس وطي الصوت. طبعا اسمع اسمع وين الصوت؟ علي. كان بده يدخل على المطبخ طبعا. كان بده يفوت يعمل نونو بالمطبخ. شفت؟ امشي امشي، شوف انت لما بتطلع، شوف شوف. لا استنى استنى، انا بفرجيك، انا بفرجيك هون لما بتطلع، بعدين بتطلع تطلع تطلع. شفت حالك كيف تمشي انت ونايم؟ شفت؟ قال ما ماشي وهو ونايم. قال ما بيمشي قال. شفت خلاص؟ بدي ادخل على المطبخ. إن شاء الله عجبكم هذا الفيديو، لا تنسوا ال like وال share.